مرحبا بك في البارتي الثالثة ديال التحولات المقرونة تفاعلات حمض قاعدة. الوغ في هاد لا فيديو هادي غنوريك مجموعة ديال الأسئلة اللي كتشمل الدرس بصفة عامة. الوغ ديجا في لا فيديو اللي فات شفنا إذا تفاعل ليا حمض مع الماء شنو كيوقع. دونك قلنا إذا تفاعل الحمض مع لاشدوزو الوغ كتعطيني القاعدة زائد H3 أو بليس. وكنا ذكرنا واحد القضية، قلنا أن تفاعل الحمض مع الماء كنبدلو حاجة وحدة، كنبدلو فقط الحمض وكنبدلو القاعدة. مزيان، دابا ديجا شفنا كيفاش كنحسبو واحد الثابتة ك اللي ديجا كنسميوها ثابتة الحمضية، اللي قلنا اوتوماتيكمون الا بغينا نحسبوها كنديرو التركيز ديال القاعدة مضروبة في التركيز ديال H3 او بلس مقسومة على التركيز ديال الحمض. ما كنديروش الماء لأن ديجا وفير. وشرحنا ايضا ان ليكيليبر فيما حسبتي ك ضروري خصك دير ليكيليبر، وهنا كاينه مضروبه ماشي زائد. مزيان، دابا في هاد الحاله هادي غتبدل هاد ك غتولي سميتها ك ا. الوغ شنو هي ك ا؟ غنعرفوها ديجا ثابتة الحمضيه. دونك ك هي ك ا. انا والله خصني نشد هنا، غنشد واحد النقطة مهمة في الحالة ديال تفاعل الحمض مع الماء. إلا سولوني على ك راه هي ك ا راه هي كيو ار. كنقول في الحالة ديال تفاعل الحمض مع الماء هاد الثلاثة هادو كيتساويو. مزيان، دونك السؤال الأول كيجي كيقول لي احسب ك ا. الوغ في الحساب ديال ك ا غنديرو ك ا كتساوي القاعدة على H 3 بلس على الحمض. دونك شرحنا السؤال الأول، واحسب قيمة ك ا. دونك فاش كنقول ك ا راه كنقصد بها أيضا ك، وكنقصد بها أيضا كيو ار ليكيليبر. دونك ثلاثة هما نفس الترتيب. إلا بغينا نحسبو ك ا كاينة الطريقة الأولى هي اللي وريتك دابا. دونك غتشد القاعدة ديالك أموا غتضربها في H3 بلس وغتقسم على الحمض AH. مزيان، أولا كاينين دي فوا كيعطيوني بي كا ا. انا الا عطاوني بي كا ا غنجيني غندير 10 أس ناقص بي كا ا. دونك في أي تمرين حساب قيمة كا ا يا إما نخرجها نيشان من العلاقة اللي عرف ديجا اللي هي القاعدة فاش 3 بلس على الحمض، أولا ندير كا ا هي 10 أس ناقص بي كا ا. بطبيعة الحال إلا كانت بي كا ا معطية وعندك دو شوا. هذا فيما يخص السؤال الأول. ندوزو السؤال الثاني، غيجي نيشان واحسب قيمة بي كا ا. أعطيني الحساب ديال بي كا ا. الوغ الحساب ديال بي كا ا راه كيعطينا ناقص لوغ كا ا، بمعنى هاد القيمة اللي حسبتها هنا غندير لها ناقص لوغ. الوغ ناقص لوغ ونحسب ديجا حسبت كا ا اي بيان ونلقى النتيجة ديال بي كا ا. بطبيعة الحال كاين حالات اللي كيعطونا ديجا كا ا ما كنكونش حسبتها، وحسب بي كا ا سي ناقص اللوغ ديال كا ا. موراه كيجي واحد السؤال رقم 3، حدد النوع المهمين. الوغ النوع المهمين يكفي انك تقارن بي اش. دونك كتاخد بي اش كتكون ديجا معطيها في التمرين، كتقارنها مع بي كا ا اللي ديجا حسبتي اولا ديجا معطية اوسي. دونك الا كانت بي اش كبر من بي كا ا
في هذه الحالة كتقول أن القاعدة راها مهيمنة على الحمض. ضروري معقوفات، غنبدل أنا غير القاعدة ديالي ونبدل الحمض ديالي فقط. إذا كان PH أصغر من PKA، ألوغ في هذه الحالة هذه غيكون الحمض هو اللي مهيمن على القاعدة. وهنا دابا جاوبت على السؤال ديال النوع المهم. ألوغ 3 ديال الأسئلة في البارتي الأولى ضروري خصهم يتضبطو: حساب قيمة كا، حساب قيمة بي كا، و تحديد ما يسمى بالنوع المهم. ألوغ عاد كتجي واحد لابارتي مهمة بزاف. شنو هي هاد لابارتي؟ هي المعايرة. ألوغ لحسن الحظ غنقدر نعاونك، دونك غنعطيك أي أستيوس تقدر تلقاه في الامتحان على حساب المعايرة. ألوغ 8 ديال الأسئلة اللي خاصين بالمعايرة. نبداو بالشكل اللي كيتعطى. ألوغ هنا في المعايرة كاينين جوج ديال الحالات. كاينه حالة كيبدا فيها الشكل من التحت، هذه حالة سهلة مفيهاش مشاكل. ولكن كاينه حالة كيبدا فيها الشكل من الفوق. كاين اختلاف كبير بين الأسئلة ديال هذا الشكل. ألوغ نعطيها شكل واحد و شكل جوج. ألوغ نحاولو نشوفوهم كاملين. ألوغ في هاد لا فيديو هادي غنشوفو غير الشكل الأول، لا فيديو الماجية إن شاء الله عاد غنشوفو الشكل الثاني. غنعاود نقول أن الشكل جوج وشكل واحد مختلفين، كيبقاو نفس الأسئلة ولكن تختلف طريقة الإجابة. سي بون، دون نبداو اوتوماتيكمون في هذا الشكل هذا، اولا اللي غنقراو حنا الشكل واحد. الوغ نبداو باول سؤال كيتعطى. الوغ نسميوه 4 ونحافظو على نفس الترتيب ديالنا. السؤال الاول غيجي غيقول لي اكتب معادلة تفاعل المعايرة. الوغ التفاعل ديال المعايرة شنو غنقدروا نديرو فيه؟ غنشدو الحمض اللي معطينا، غنزيدو عليه اش او موا، كنقول في هذا الشكل اللي عندي هنا سهم واحد كتعطيني القاعدة زائد اش دوزو. وتذكير واحد القضية مهمة بزاف، شنو هي ان هاد اش او موا مع هاد اش دوزو جامي كيتبدلو الا كان هاد الشكل هذا. دونك ديما كتكون فقط شنو غنبدل انا؟ غنبدل غير الحمض وغنبدل القاعده، بينما اش او موا و اش دوزو غيبقاو فيكس ما غيتبدلوش. مزيان. لاحظوا قضيه اخرى ان الحمض مع الماء كيكونوا جوج ديال الاسهم. المعايره اجباري عليك انك دير سهم واحد، ضروري ندير سهم واحد كيف ما بغى يكون تفاعل ديال المعايره. مزيان. فيما يخص السؤال رقم 4 ندوزو للسؤال رقم 5. مورا السؤال رقم 5 نورمالمون كاينه واحد الحاجه مهمه بزاف، وهي التبيان ديال المعايره. الوطني ما غايقولكش رسمها، ولكن غايقول لك سميها، عطينا الاسماء. مزيان. دونك كتكون ديجا هنايا واحد نقدروا نسميوها سحاحه. من تحت كيكون واحد الكاس، من تحت الكاس كتكون واحد الجهاز ديجا وسط الكاس كيديروا واحد الالكترود غادي لواحد الكالكولاتور. غنشوفو شكون هو. سي بون. الوغ هنا شي مرات كيحطوا لك واحد الجسم هنا او بارفو. سي بون. دونك غناخدو انه كاين واحد المحلول هنا، وغناخدو انه كاين
إلا سولني على هذا الجهاز هذا كيتسمى البيراش متر. إلا سولني على هذا الجهاز اللي هنايا هذا محرك مغناطيسي. ولا سولني على هذه معروفة أنها سحاحة. الوغ ندوزو دابا لداكشي اللي الوسط ديال السحاحة هذا. إلا كنتي خدام في هاد الحالة هادي ندير ان ا بلس اش او ضروري. هو كيتسمى المعايير، ولكن الهدف ماشي هو المعايير ولا المعايير، ولكن قلنا المحلول اللي كاين ديجا في السحاحة. إلا كنتي كدوي على هذا اللي بالصفر الوغ حمض وكمل من عندك. شنو هي كمل عندك؟ هي شوف اين حمض عندك. مثلا كان الايثانويك او الندروز، دونك حمض ايثانويك الى اخره. ردوا البال لهاد جوج اسهم. شي مرات ما كيبانش السهم واش غادي للسحاحه ولا غادي لوسط السحاحه. الا كان غادي للوسط راه ان بلس اش او موان، الا كان في الجنب راه سحاحه. هذا فيما يخص التبيانات ديال المعايره. ما فيها باس الجسم هذا اللي كاين الوسط كيتسمى جسم ممغناط في الحاله ديال الى درجه سولك عليه. هذا فيما يخص السؤال رقم 5. السؤال رقم 6 غيسولني ديجا على إحداثيات نقطة التكافؤ. في هذه الحالة هذه غنخدم بالشكل. إلا خدينا الشكل كيجيك الشكل تقريبا بحال هكا. دونك كيكون عندي هنايا البي وتيكون عندي هنايا الفي بي بالمليلتر. كيف شرحت لكم ديجا كيكون واحد المنحنى طالع بحال هذا الشكل هذا مثلا. الفكره اللي كناخذ شنو هي؟ اش كنقصد بنقطه التكافؤ؟ بمعنى غنحددوا شحال هي في بي او وغنحددوا شحال هو البي اش او. نعطيو القيمه ديال البي اش او، نعطيو القيمه ديال في بي او. كاينين ديجا شي وحدين كيديروا مماس هنا في الامتحانات الوطنيه ما نظنش واش انك غتحتاج انك دير مماسات. في هذه الحاله شنو كدير؟ حاول تخدم بالعين، بمعنى انك تجيبها عينك ميزانك، تجيبها في الوسط انا ما بين الفراج الاول والفراج الثاني. الا مشينا افقيا غنلقاو القيمه ديال بي اش او، ولا مشينا راسيا غنلقاو القيمه ديال في بي او. وتذكر ان في بي او راه كتكون بالمليلتر، بمعنى فاش تلقى القيمه هنايا حاول تحولها من الاول باش ما تلقاش فيها مشاكل من بعد. متفقين؟ فيما يخص بي اش او والفي بي او هما اللي كيتسموا احداثيات نقطه التكافؤ. مزيان، ندوزو دابا السؤال رقم 7. 7 كيجينا واحد السؤال مهم، وهو علاش دار المعايره كامله. دونك كيقول لي حدد السي ا. الهدف من المعايره هو تحديد السي ا اللي هو ديجا اصلا مجهول. في هذه الحاله هذه غنجاوب عند تكافؤ السي ا في ا كتعطيك سي بي في بي او. كنقولوا ان السي ا في في ا كتعطينا سي بي في في بي او. موراها نيشان كنجبد السي ا. السي ا في هذه الحاله هي سي بي مضروبه في بي او مقسومه على في ا. سي بي كيكون معطي، في بي او كتكون جبدتيه الا كان الشكل، الا ما كان الشكل كيتعطى في ا ايضا كيتعطى، وغنلقى النتيجه
كاملة بالمول على اللتر. لا قدر الله نسيتي عند التكافؤ صفر، إلا نسيتي صفر أيضا، إلا نسيتي الوحدة صفر. الوغ عند التكافؤ ضروري نديرها في بي او، أيضا هاد ضروري خصها دار، والوحدة المول على اللتر ضروري خصها دار. شي مرات هاد السؤال هذا تينقزوه. كيفاش كينقزوه؟ كيجيو نيشان، انا غنديرو على شكل سؤال 8 كينقزوه. اش كيقولك حدد قيمة ان ا، كيدوز نيشان لان ا. الوغ باش تلقى ان ا راه هي سي ا مضروبة في في اس، و سي ا ضروري خصك تحسبها بهاد الطريقة. يعني الا جاو نيشان حدد قيمة ان ا وما لقيتيش سي ا، ضروري دوز على سؤال 7 عاد باش تلقى سؤال 8 ونيشان، وكتبقى غير تعوض تلقى النتيجة باش بالمول. نزول السؤال رقم 9. الوغ فيما يخص السؤال رقم 9 غيقول لك يستنتج الكتلة ام. الوغ الكتلة ام سهلة، دونك كندير ام صغيرة على ام كبيرة، ديجا كتعطينا سي ا في في زيرو. الوغ نقصد هنا في زيرو بمعنى أكبر حجم كاين في التمرين، أكبر حجم كاين في التمرين. نطلع على تمرين الامتحان ونقلب على أكبر حجم كاين فيه. الوغ في زيرو هي أكبر حجم. في هاد الحالة ام صغيرة كتعطينا سي ا في في زيرو في ام مولير. سي ا ديجا حسبتيها، في زيرو أكبر حجم، ام مولير ديجا غتكون معطية، والنتيجة بالكاع. مزيان. هادو مجموعة ديال الأسئلة اللي خصك تضبط. الحالة الأولى ديال المعايرة. الحالة الثانية غنشوفوها في لا فيديو الجاية إن شاء الله، موراها نبداو التمارين.